السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المهم مع هاد البرد وهاد هاد الجو هذا، فبزاف د الناس كتجيهم الكحة. وغادي نبارطاجي معكم هاد السيرو هذا اللي كيتباع في فارماسيان، سميتو اكانديكس. هاد السيرو هذا خاص بالناس اللي كيعانيو من الكحة، يعني جاتهم الكحة والكحة كتكون خاوية. يعني بالنسبة للناس اللي عندهم الكحة خاوية ما عامرش، والناس اللي بالغين، ها هي مكتوبة هنايا سعال جاف وشراب للبالغين. كيف ما قلت لكم، هذا السيرو خاص بالناس اللي كيعانيو من الكحة الخاوية. يعني كيكحوا في الخوا، يعني ما عامرش. وبالنسبه للناس اللي يقدروا ياخذوه هما يا البالغين، يعني اللي عندهم اكثر من 15 عام، يعني 15 عام ياخذوه والفوق. للرجال والنساء بطبيعه الحال. هذا كيتباع في الفرماسيان. هذا السيرو هذا يعني كيف ما قلت لكم، يعني العلبه ديالو الا بغيتو تسكرينيوها. فيه 200 مليلتر، وكيتباع في الفرماسيان. انا نقول لكم الثمن ديالو راه رخيص كيف ما كتشوفوا معايا. 29 درهم فاصله 40. مهم غتلقاو في الفرماسيان. المدة ديال الاستعمال ديال هاد السيرو هذا، فهي مدة قصيرة الأمد، يعني فقط 5 أيام، يعني ما تفوتوش 5 أيام. ملي تشربوا فغتولوا مزيانين وغتحسوا بتحسن إن شاء الله. كيف ما قلت لكم، هاد السيرو هذا كياخدوه فقط الناس اللي كيعانيو من الكحة. يعني ما تكونش فيك مثلا سخانة وعندك احتقان في الانف وعندك الحلاقم مهم بزاف د الحوايج اللي كيكون الانسان كيمر بهم. وكتاخدوا هذا باش يحيد لكم الكحة، لا. هذا فقط كيف ما قلت لكم خاص بالكحة، يعني انسان كيكون مزيان في صحة جيدة، فقط عنده غير الكحة الخاوية، يعني كيعاني غير من الكحة الخاوية، فكياخذ هذا. بالنسبه كيف ما قلت لكم، الا كنتو كتعانيو من اعراض اخرين، بطبيعه الحال غتشوفوا الطبيب ديالكم، اولا غتاخذوا ادويه اخرين اللي غتعالج لكم هذيك المشاكل اللي عندكم. بالنسبه كيف ما قلت لكم، الناس اللي يعني كيعانيو غير من الكحه ياخذوا. بالنسبه للناس اللي كيعانيو من بعض المشاكل، بحال الربو، بحال المشكل ديال التنفس، يعني ما كيقدروش يتنفسوا، عندهم الحساسيه. فهاد الناس هادو ما ياخدوش هاد السيرو هذا. بالنسبة للمرأة اللي حاملة ممكن أنها تشرب هاد السيرو هذا، ولكن ما تطولش فيه كيف ما قلت لكم، فقط غير 5 أيام وتحبس. بالنسبة للمرضع، إلا اللي كترضع الوليدات الصغار، ما تشربوش، لأنه كيدوز في حليب ديال الأم وكيدوز للدري الصغيور. الا كانت كترضع مثلا وليد صغيور وشرباتو، فالوليد يقدر يتخنق، يعني كيتوقف ليه التنفس ديالو، كيولي عنده اضطراب في التنفس. فمن الاحسن اللي كترضع ما تاخدش هاد السيرو هذا. بالنسبه للناس اللي كيسوقوا او لا خدامين مثلا في، يعني خدامين في الطاكسي ولا خدامين يعني في الكاميو ولا هذا، فما ياخدوش في النهار لحيتاش كيدير النعاس والدوخه وكيرخي. يعني من الاحسن هاد الناس هادو اللي خدامين في القطاع ديال النقل، اولا الناس اللي سايقين يعني الطريق طويله، فمن الاحسن ياخدوه حتى العشيه. بالنسبة لطريقة الاستخدام، فكتاخدوا ملعقة من وراء الفطور، ملعقة من وراء الغداء، وملعقة ملي كتبغوا تنعسوا. وعلى الأقل إلا بغيتوا تاخدوه يعني مرة أخرى، مثلا خديتوه المرة الأولى وبغيتو تاخدوه المرة الثانية، على الأقل تكون واحد 4 سوايع ما بين الأوقات. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وتستافدوا منه. ما تنسونيش بالدعم ديالكم. كنتمنى لكم الشفاء العاجل. دمتم في امان الله، والى اللقاء الى فيديو قادم.